ليش عم تاخد لي اكلاتي؟ اعطيني اياها لهون، هي لإلي. قولي رح اختنق، ماما بابا تعالوا ساعدوني. شو بدي شو بدي؟ طلعت ما بتستاهل الواحد يعمل معك منيح، يلا روح لبرا. كنت رح انسى وما احط نظاراتي يا عيني، لكن مشان يكتمل ال look. شو بدي اقعد اعمل هلا؟ ايه اجتني فكرة، لازم هلا بلش نهاري واقعد اطلب كل شي بدي اياه مثل العادة. بابا بابا. ايه ماريا قولي لي، قولي لي شو بدك؟ اكلات طيبة؟ ايه. قديش بدك؟ شو بدك؟ شيبس، بسكوت، عصير، كولا؟ شيبس. تكرم عينك، دقيقة وبيكونوا عندك. ماريا هذا منيح؟ كمان. كمان؟ ايه. تكرم عينك. ميرسي، جيب لي الانواع اللي بحبها. هلا بس يرجع بابي بدي اقول له كمان على الاكلات طيبة جاي على بالي اكلها. لدق لرفيقتي لولو شوف اذا بدها تجي لعندي ولا لا. الو كيفك لولو، وينك انتي؟ شو عم تعملي؟ هذا منيح ماريا؟ كمان. كمان؟ تكرم عينك. هذا الكبير منيح، هذا اكبر واحد. هلا بدي كولا. كولا كمان؟ تكرم عينك. يا الله شو جوعان انا. هي ماريا، رح اقول لها بلكي انا قدرت اقعد جنبها. كيفك ماريا؟ قدرت اقعد جنبك؟ شو تقعد جنبي؟ انت فقير هلا بتوسخ لي المكان اللي انا قاعدة فيه، يلا روح من هون. قال اقعد جنبي، قال بعد من هون روح اقعد مكانك يلا. قال بده يقعد جنبي، شو مفكر حاله؟ يلا روح. خليه ينفذ لي هالطلب هاد. تعال تعال لهون شوي. ياسر تعال تعال، ياسر تعال تعال. شو؟ أنا مالي فاضية، بدي أحمل نظاراتي. احمل هدول كيسات الشيبس وفوت لي إياهم على الأوضة بسرعة. لجوا ما اكل معكي. شو بدك تاكل معي من الشيبسات الطيبين تبعاتي؟ لا طبعا ما في، مالك شايف كيف ايدك انت وسخين؟ هلا كل اكلاتي بتصير طعمتهم مالها طيبة. روح من هون خلص يلا، وبعد عن الغرفة ما بدي اشوفك. ها إذا مع مصاري هيك بتطلع، هيك بتطلع على العالم. إذا كانت هي غنية أنا فقير، لا إن شاء الله أنا أصير غني، غني مثلها. ماريا هي الكولا اللي وصيتيني عليها كمان. والله أبوها عم يجيب لها شو ما بدها نيالها. يا عيني يا ماريا، كل هالاكلات الطيبة هي دول لإلك؟ لك والله انت بتستاهلي كل شيء طيب. بدك تكرم عينك، هلا رح صب لك هي الكولا المفضلة اللي بابا جاب لك اياها. ماما جابالي هدية. جاي على بالك هدية؟ يا عمري أنا، يا الله شو بدي أجيب لك، شو بدي أجيب لك؟ لازم أجيب لك أكثر شغلة أنت بتحبيها. تكرم عينك، لك 5 دقايق، 5 دقايق رح كون جايبت لك أكثر لعبة أنت بتحبيها وبتنبسطي فيها، okay؟ يا مروشة، ليكي شو جبت لك؟ جبت لك هدول اللي انت بتحبيهم. شوفي هالصيصان ما احلاهم. هي بطة يمكن في بقلبها المعجونات وكل الالوان المعجون اللي انت بتحبيه. جبت لك 3 منهم. شوفي شوفي. وكمان في معهم هيك اشكال صغيرة مشان انت تصنعي فيهم اشكال للمعجونات. يا الله ما احلاهم. حبيتيهم؟ يا عيني هدول المعجونات بالالوان اللي انا بحبها، بس المرة الجاية رح اطلب هدية كمان من بابا وتكون احلى من هي كمان. يا عيني انا كتير بردان، يا ريت عندي بيت دفى فيه، والله رح موت من بردي. ماريا عبين ما تلعبي وتنبسطي انا رايحة شوي هلا برجع لعندك، okay؟ يا عمري اذا بدك شيء قولي لي، رايحة حجيب لك شغلة كتير كتير حتحبيها، اتفقنا؟ بردانة شي جيب لك شي؟ ما في بدي. يا عمري انا مدفيت لك البيت كتير كتير منيح، يلا هلا بجي لعندك. يي شو بك يا ولد، انت ليش قاعد هون؟ انا بردان، ما في عندي بيت وما في. يا حرام هون انت قاعد بهالبرد برا، والله كتير برد عليك. قوم قوم فوت لعنا شوي، قوم تعال. يا حرام رح يتجمد الولد، فوت فوت حبيبي فوت. فوت فوت، تعال تعال. لك هاد شلون بفوت على بيتنا؟ ما أنا شايفته ماما كيف شكله. يا الله شلون بتفوتوا، معقول؟ لك خالي. فوت حبيبي فوت، يا حرام تجمد من برده. هون حبيبي هون، انت شو عم تعمل؟ ما عندك بيت تقعد فيه؟ ما في عندي بيت يا حبيبي. فقير، ما في عندي حدا، ما في يا عمري ما في عندي أنا. ولا حدا من عيلتي. يا حبيبي والله حرام هيك انت قاعد برا بهالبرد، لك كثير كثير الطقس بارد، شلون هيك قدران تتحمل؟ خلص انت اليوم هلا خليك عنا عبين بنلاقي لك مكان تقعد فيه، ماشي؟ ايه ماريا ديري بالك عليه، اتفقنا؟ يلا حبيبي انا هلا بجي لعندك. ايه انا وجنبك جوعانة. يا عمري هلا بعطيك انا اكلات وبخلي ماريا كمان تطعميك معها، اتفقنا؟ يلا اقعد اتسلى مع ماريا، روح تعرف عليها. ايه يعني مين قال لماما انه انا بدي حدا اتسلى معه او العب معه؟ والله هذا اللي كان ناقصني، هدول يجوا يلعبوا معي. يا ربي كمان قعدته على الكنباية تبعنا، هي اللي جنبي. هف لك شو هاد؟ انا رح اتصرف معه، انا بفرجيه. انا مو قبل شوي قلت لك بعد من هون وما بدي اشوف وشك ابدا ابدا، عشان هيك بتفوت على بيتنا. يلا اطلع بسرعة لشوف. دخلني امك هي اللي فوتتني، حرام عليك هيك بتعملي. الله يسامحك بس. يلا بسرعة قوم من هي الكنباية وروح اقعد على هديك. يلا قوام، قال بده يقعد جنبي وياكل اكلاتي. لك ماريا ليش ما شاركتي ياسر باكلاتك؟ حرام هو اجى لعنا كان كثير جوعان. مامي هدول دوبهم يكفوني، انا كثير جوعانة. اكل اكلاتي. لا الله يرضى عليكي لازم نعطيكي شيبس لإله، انت قاعدة حاطة العابك واكلاتك وهو عم يتطلع، حرام هو فقير وما معه مصاري يشتري. ياسر ياسر هات كيس الشيبس من ماريا، افتحه وكله لانك جوعان كثير طيب رح تحبه. ايه واذا بدك شيء قلي، ايه لا تستحي مني. ماريا عم تديري بالك على ياسر؟ ايه لكن مامي شو ما بده رح اجيب له. لكن ديري بالك عليه، ايه حرام هذا عنا جاي ضيف. ماشي؟ شو هو ولد صغير؟ لك والله ما عم بتحمل هيك يضل قاعد قدامي هذا وقاعد عنا بالبيت، بده ياكل لي اغراضي وبده ياني ماما كمان اعطيه اكلاتي. شو هاد؟ بدي دير بالي عليه انا كمان. انا شو دخلني فيه لحتى دير بالي عليه؟ واذا يعني شو ماما ما شايفته كيف فقير وكيف حالته حاله ومو حلو، انا بفرجيه. رح روح اقوم واخذ اكلاتي منه. قال ياكل لي اياهن، قال هاتوا لهون هاد لإلي، قال بده يفتحه وياكله كمان، هذا انا كثير بحبه. طلع لشوف اذا بتقرب على اكلاتي يا ويلك. ها ولا تفكر كثير انه مامي حاببتك ودايره بالها عليك، انا هلا رح خليها تطلعك من هون وما عاد ترجعك. ليش هيك هيك عم تعملي معي؟ انا فقير يا حرام عليكي، كسرتيلي بخاطري. يامي شو بحب هالشيبس هاد، هاد اكثر شيبس بحبه بكل حياتي، رح اكله كلياته قبل ما ماما هلا تجي وتقلي خليني طعمي منه هاد الولد الفقير. ريالها قد هي عم تاكل شو ما بدها. انا احسن شيء وما اقعد على الشارع. ولي شو صار لي؟ رح اختنق. يا ماما يا ماما تعي ساعديني، بدي مي، ساعدوني بابا ماما. شو بكي شو بكي؟ ما بعرف شو صار لي، ما عم بقدر اتنفس ابدا ابدا. ولي ساعدوني. وين حسب لك؟ مشان الله بسرعة، مشان الله بدي مي، بدي مي، رح اختنق. بسرعة بسرعة اعطيني اياها خليني اشرب. صرتي احسن؟ اوف واخيرا صرت احسن بكتير الحمد لله، كنت رح موت. بهمك يا ماريا، في عندك صرت منيحة. انت شو واقف عم تعمل هون؟ قالوا عم تجيب لي كمان كاسة مي، والله ما بعرف شلون قدرت اشربها من ايدك، بس انت لانه شفتني رح اختنق انا مشان هيك اخذتها. يلا روح من هون لشوف، مو كنت بدك تروح على الشارع؟ روح اطلع يلا ما بدي اشوفك. يا ماريا شو نسيتي؟ ماريا انا ما عملت لك شيء، بس انا كنت عم ساعدك. اذا عم تعملي لك شو بكون يا اولاد؟ ليش اصواتكم طالعه؟ شو في ماريا؟ شو في ياسر؟ شو القصه؟ ماما هذا الولد كتير كتير عم يزعجني. عن جد انت عم تزعجها؟ شو عم تعمل؟ لا لا هي عم تزعج والله لا. ماريا شو القصه؟ احكي لي شو في؟ ماما هذا الولد قاعد من بعيد وعم يضحك علي، عم يتمسخر علي وما بعرف انا مالي عملت له شيء. يا ياسر انا مالي عرفانه انك انت عم تعمل هيك ازعاج. خلص اذا هيك بدك تعذب ماريا روح على بيتكم زكاتك. قوام يلا روح. والله انا ما عملت هيك. روح يلا قوام. قوم، انا كنت مفكرتك انك ادمي، انا كنت مفكرتك انك ادمي وشاطر، بس طلعت ما بتستاهل الواحد يعمل معك منيح. يلا روح لبرا، اطلع على الشارع قوام. أنا ما بيهون علي حدا يزعجك أو يضايقك ماما، أبدا أبدا. هذا الولد طلع مزعج، ما بدنا إياه خلص، okay؟ ولا يهمك، كلي كلي يا عمري، كلي وتسلي والعبي بألعابك كمان. خلص ما حنفوت أشخاص غرباء هون لعنا على البيت نحن. والله برافو علي، وخليت ماما هي اللي طلعوا من البيت. ايش لكان بده يضل قاعد عنا ومبسوط وفرحان؟ المال لله يا محسنين، المال لله، أفكم عدوني مصاري، المال لله، أنا فقير، المال لله، ساعدوني ما في عندي أكل، المال لله، يا عيني معي مصاري الحمد لله. ياي ياي شكرا. المال لله يا محسنين، المال لله يا محسنين، المال لله. يا عيني شو صار معي مصاري كتير كتار، بس شو بدي أعمل فيهن؟ رح اشتري فيهن أكثر لعبة أنا بحبها، بس بابا وماما عم يجيبوا لي شو ما بدي، شو بدي ساوي فيهن؟ رح خليهن ليكتروا معناتها أكتر، روح اشتري فيهن كلياتهم أكلات طيبة، أو رح اشتري سيارة بس تكون كتير كتير كبيرة، روح فيها على مدرستي وشوف حالي قدام رفقاتي وجاكرهن إنه أنا عندي سيارة كتير كتير كبيرة بقدر سوقها وهنن ما عندهم، وهيك رح خلي كل رفقاتي سوسو ولولو ومومو يتجاكروا كتير كتير يا حرام، لأنه هنن ما عندهم سيارة مثلي. يا عيني كتير كتير رح انبسط فيها. ماريا، لك انت شو عم تعمل هون؟ أنا فقير، أنا بدي مصاري لإلي. بدك مصاري؟ إيه بدي فقير. لك عم تشحت، قوم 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 فوت، قوم قوم فوت اقعد عنا. هن هلا قلعوا ماريا وإما قلعوني. شو قلعوك ما قلعوك؟ تعال تعال أنا بحاكيهم. يا أهلين بابا، يي في معه ياسر. ليش جايبه معك؟ هذا مزعج، عم يزعج ماريا، ما بدنا اياه، ماريا انزعجت منه. ما حدا، ولد فقير صغير مسكين قاعد عم يشحت، تاركينه برا. فوت يا حرام طلع عن جد فقير. بس معلش ماريا عم تزعل منه، مشان هيك انا قلعته، لانه ماريا انزعجت منه. كل شيء انا عندي الا اهم شيء ماريا. خذ خذ هي مصاريكم. والله قاعد عم تمزح، والله قاعد عم تمزح، والله ما ضايقنا، ما عملت لها شيء. لك شو هالمصيبة هاد اللي اجى لعنا هلا؟ اوف. ماريا ما بتكذب. بس انا فقير مالي كذاب، بالحقيقة هي كانت عم تسأل كثير، انا جبت لها مي. معقول انت جبت لها كاسة مي؟ يعني انت انقذتها؟ ايه. عن جد عم تحكي؟ إيه. لازم انا اعرف، لازم اتاكد من الحقيقة انا. انا كنت هون، لوح لوح. ماريا احكي الحقيقة، هو هذا الولد انقذك او جاب لك كاسة مي ولا لا؟ هي عم تمزح، هي عم تمزح، انا ما ضايقتها والله، انا فقير، فقير ما بضايق حدا، انه الفقراء ما بضايقوا الناس. شو ماريا لازم ما بصير تكذبي، لازم الواحد يحكي الحقيقة، احكي الحقيقة وما رح ازعل منك، هي هي الحقيقة ولا لا؟ رسول الله صلى الله عليه وسلم المؤمن لا يكذب. ايه والله معك حق، لك انت كثير طلعت شاطر، ايه والله ذكي، صح المؤمن لا يكذب، وماريا مؤمنة، معناتها لازم ما تكذبي. شو ماريا؟ المؤمنين لا يكذبوا. صح. يعني يا ماريا الله يهديكي، انت كنتي عم تفتري عليه وعم تقولي انه هو عم يضايقك وهو يطلع منقذك. يا عمري انا اسفه اني ظلمتك، انا اسفه ما كنت عرفانه. الشمس قاعد هون قام اخذت ماريا بكيس الشمس. يا عمري لا تواخذنا ولا تزعل منا، ايه احنا انا وماريا بنعتذر منك، okay؟ يا عمري ماريا طلعت كتير حنونة. ماريا الأشخاص الفقراء نحن لازم نحن عليهم وما نزعلهم، لأنه هن أشخاص جيدين وما لهم سيئين، اتفقنا؟ اتفقنا. ما يا عمري ماريا ناوية تعطي انه كل اكلاتها لهذا الولد الفقير، لانه هي حست بغلطها. وانتم كمان خبرونا بالتعليقات اذا في عندكم اصدقاء فقراء او بتعرفوهم انه هن ما معهم مصاري، لازم ما تضايقوهم لانه هن بيكونوا اشخاص جيدين كثير وممنح معكم، فلهيك لازم انتم ما تزعلوهم ابدا. اتفقنا ياسر؟ اتفقنا ماريا؟ هلا اذا حبيتوا الفيديو شو يعملوا؟ حطوا like.